ليه تشكي من الدنيا يا ورد؟ دي الدنيا ما بتدومش لحد. ليه تشكي من الدنيا يا ورد؟ دي الدنيا ما بتدومش لحد. افرح غني وعيش متهني، افرح غني وعيش متهني، دي الدنيا ما بتدومش لحد. دي الدنيا ما بتدومش لحد. شو لك كاسة ليمون تشربيها كرمالي؟ مالي حسنانة سمر، حاسة عيوني هيك رح تبظ. امي مشان الضغط اللي عندك كرمالي اشربيها امي، الله يوفقك. شو سمر مالي حسنانة حط شي بتمي. امي شو صار بالدنيا؟ لأول مرة بصير معك هيك فصل يعني؟ امي شغلة وما زبطت معك، شو صار يعني؟ خربت الدنيا؟ لا لا، هالمرة حاسستها غير كل مرة، مقهورة من قلبي سمر، على الخير انت تعمل شر انت لا. أنا قلبي على الحارة وعلى العالم، الدنيا تغيرت. امي كرمالي اشربي كاسة الليمون الله يخليكي، طق ظهري العصب. ما عم يروح من بالي هالسهيان ابو مستو، شلون اجا خمخم وقعد على الهسي وضحك علي اللي بيسوى واللي ما بيسوى. امي مو مستغنين عنك، امي الله يوفقك اشربي الليمون. امي ما بدي، ما بدي اشرب شيء، اتركيني. العمى بقلبهم كمان الثانيين شو قليلين ذوق. مو انه استنى كل واحد ليصل على بيته ويضحك على كيفه، لا قعدوا قدامي هيك وعينك كنت عينك وفلتوا بالضحك. امي طولي بالك مشان الله، لا تقومي تروحي من بين ايدينا وصفه يتيمة عن جد. امي خلي يا حين الاول مرة والسكاكر، شفتي المفجوع ابو وصفي؟ الكمش السكاكر لدع. اسكتي يا امي اسكتي على اللي عمله ابو وصفي بهالاجتماع، على الرايحه ياخذ كمشه وعلى الجاية ياخذ كمشه، وانا اقول له عيب استحي ما يستحي، هي على بركة الاجتماع وهي مشان اولادي وهي مشان الجيران. اخر صف ما صفي له ولا سكره يا امي، كل السكاكر اندحشت بجيبه ابو وصفي. امي اشربي الليمون امي. شفته شفته، لا تذكريني. شفته بدي طالع عنا عيونه عامص، قال شاركه، قال بشارك النساليس ولا بشاركه لا لا اخذ لي حبة وجع راس ثانية. امي فوتي نامي وارتاحي لك شوي، اخذتي حبة وجع راس وحبة وجع معدة وحبة ضغط، امي حاجتك تخفيص، امي اشربي الليمون. خلص بدي سكر بابي على حالي وبطل مشاكلة العالم، ما في حدا فيه خير. امي خلص نبقى من هالسيرة، انت ركضتي ورا المخترة بدون ما تعرفي شلون بتصير، بعدين يعني امي بصراحة ما تزعلي مني، انت ركضتي وراها مشان تستنفعي لك بقرشين. سما خلص اسكتي، لا زيدي همي هموم، اسكتي. يعني حرام اذا خدمت هالعالم انا واخذت اجرتي، شي يعيني بس على هالحياة. برجع بقول لك مقهورة، مو لانه ما صارت، لا مقهورة من هالعالم. وين عوض؟ نايمة جوا بأوضتها طول الليل، ما نيمها ابنها هذا الصغير. بتعرفي امي بس لاتجوز انا وفرحان بدي اتفق معه ما اجيب اولاد بنوب، بيعذبوا امي. هي وين وين وين؟ بدي افتح الباب امي. ما لا تفتحي لا تفتحي، اتركيني من العالم، ما عاد بدي مشاكلة العالم. امي هذا حكي هذا، الله يصلحك ويهديكي. وين امي؟ وين امك سمو؟ انا ما عاد اتحمل اي تاجيل جوازتنا. شوفي هدي فرحان فشلانة امي بالانتخابات، هدي هدي. ما تعمل؟ كلهم تقدروا تقطعهم، إذا كنت مو عاجبكم قولوا لي، وإذا كان براسكم موال ثاني أنا معكم، كل مين حر بحياته وكل مين من طريق، إيه؟ ناس عم تندل بقصة سمور، لك صرت مضحكة، أنت بترضي لي إياها يا سمور. مرت عمي، إذا كنتم معتمدين وما غيرتوني وبعدكم على الوعد، أنا ما عاد أتحمل أي تأخير، إيه؟ لكن لك ركبي صارت تجعني، لك رحت لعند الدكتور شو قال لي؟ قال لي هذا كله متعصب بالضغط النفسي، مرت عمي مرت عمي لحتى تقولي فرحان ما عم يزنقني، أنا ما عاد بدي ساوي عرس ولا عاد بدي أسكن عندكم وبدي آخذ معي سمر على حمص. سمر روحي جيبي لي حبة وجع راس ثالثة، وإذا ما كان راسي علي نادي لأم تيسير خليها تقفل لي إياه. شو قلتي مرت عمي؟ وصلت معي لهون ها؟ لك مالك شايفني مشلينة؟ هلا وقت هالحكي؟ ولا لقيتها فرصة لأني مالي قدرانة أرد عليك؟ يا مرت عمي أنا ما قصدي ضايقك، أنت بسعر أمي الله يرحمها، بس أنا بدي أعرف على أي جنب بدي نام. مرت عمي أنت نفسك حددتي لي العرس 50,000 مرة ورجعتي أجلتيه بآخر لحظة، ما من حقي توصل معي لراس مناخيري. تفضلي أمي، إن شاء الله فيها العافية، كثير شربتي حبوب اليوم. تعي سمار، بدي أفهم، أنت بدك يعني ولا لا؟ تريك البنت وحاكيني هون، صارت ظروف وتأجل العرس كم مرة، أنت شو تعطل عليك؟ بعدين ليش العجلة؟ شوفت عينك في مستجدات ونحن لازم نتروى، مو تمسكني من ايدي اللي عم تجعني وتقلي بدي اخذ البنت لحومص. اذا ناوي تاخذها لحومص وهي موافقة انتهى. يا مرت عمي طيب اذا ما اخذتها هلا على حومص امتى باخذها؟ امتى بنتجوز؟ وفرحان، بقي عضة كوساية، صبرت كل هالأيام، اصبر لك شوي تانية، لاحقين على الجواز والوعوي. اسكتي اسكتي بس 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 بس. يلا يلا رايحين يلا. لك يلا يا عوض خلصينا، تأخرت على المحل أنا. ايه عم دور على غطا الببرونة. وطي صوتك شوي، امك راسها عم يجحها. بدك شيء خالتي؟ عوض خلي عند الدكتورة عنان هون براس الحارة. بيعرفها؟ بعرفها بعرفها. يلا خلصينا بس بس بس. حاجة حاجة. عوض جيبي لي مسكة معك. حاضر. آخ راسي رح يطق. طولي بالك طولي بالك ام احمد، هلا ان شاء الله باذن الله ما بتعودي بتحسي بشيء. اخ اخ، لا وامبارح عم يتشرط علي الثاني كمان، بده يلهف البنت على البارد المستريح، بده ياخذ لي اياها لحمص. منو هاد عيني؟ مين يعني؟ منين انا بيجيني الوجع الراس غير من بدر الدجا، من فرحان افندي. امي ليش تجي دائما؟ ليش انت دائما بتجي على فرحان امي؟ اصلا انت راسك كان عم يوجعك قبل ما يجي لعنا، من زعلك من اللي صار هداك اليوم. خالي ام تيسير، صدقي انه هلا انت بغلاوه امي. شفتي شفتي عم يفاول علي، امبارح قال لي الله يرحمها انت بغلاوه امي. امي شو بده يقول لك؟ هي ما بتشبط بصراحة. حاجة تشدي ام تيسير، حاجة تشدي. اختي بس تحملي هاللفتين والله بيعافيكي بعدها. ولا مالك. سمار ساوي فنجان قهوة لخالتك ام تيسير قوام، رح يجننوني هدول الاثنين، رح يجيبوا اجلي. شايفة بنتي عاملة علي راقوب بالمطبخ وأدانا معنا. طولي بالك ام احمد، طولي بالك، كل الاولاد صايرين صعبين بهالايام، ومهما عملتي قدامهم ما بتخلصي. بس بدك الحقيقة انت زودتيها شوية، كنتي من الاول لا توافقي على جوازه بسرعة، انت حددتي المواعيد وتركتي له كلمة. حاجتي حاجتي ام تيسير. يلا. اخ انا ردت هالتأجيل ام تيسير، انا ردته. انت بتعرفي البير وغطاه، لو بتشوفيه امبارح شلون انقلبت سحنته ورجفوا شفايفه لما قلت لهم شو العجلة. يعني ما عدتي وحددتي وقت؟ قلت له ان شاء الله الخميس اللي جاي. عم بدل ما يقول لي كتر خيرك مرت عمي وشكرا، نط على اجر وحده وبوشه على باب الصاع، قال لي هو طالع لنشوف، وطبق الباب شو طبقه رح يوقعه. كان بقول لك من جكري من عملته هي نكايا فيه، ما رح اساوي له العرس الخميس اللي جاي. القهوة امي. ان شاء الله دايما يا ام احمد. صحتين ام تيسير. شلون شايفتي لي راسك مو احسن؟ كان كبير صار صغير، بضل هيك. لا مو معقول، بكن تقبريني بكن. انت قبل ما تنامي اشربي لك كاسة مليسة مع شوية شباشيل درة، هي بتغسل البدن غسل. إذا ما في عندك أنا ميبسة عندي، ببعث لك شوي. لا أنا عندي كمان مليسة وشباشيل درة وحبة حلوة، إذا بدك لأعطيكي منهم. بتبقي بتبعتي لي شوي. هلا قولي لي شو عدتي ساويتي مشان البيت؟ رح تشاركي أبو وصفي؟ يا أم تيسير ما بعرف، قلبي ناقزني وبدي بيت استخارة. هي الشغلة إذا زبطت فيها منفعة، بشتري بيت وبيزيد معي قرشين بشغل فيهم ابني أحمد اللي عم يجيبوا له أولاد مع معاش المرحوم، ما عم يكفي مصروف 10 أيام. صدقيني صدقيني أم تيسير، ها ما معي ولا قرش لساعد غفلة. قربي أم أحمد قربي، بدي أقول لك على شغلة بس بيني وبينك. شو؟ في إلك عندي مشروع. لا لا مشاريع ما بدي، اصلا ما في مصاري للمشاريع، صفياني على الحديدة انا. لك اختي طولي بالك طولي بالك واسمعيني منيح، هذا المشروع ما بده راس مال. قربي لقلك.